الثاني اللي يقول شحال عدد العوانس في الجزائر؟ الاناث، العوانس، شنو هذا مصطفى؟ مهم جدا هذا الموضوع. est-ce que العوانس 10 مليون، غير 11 مليون، المتزوجات. 12 مليون ولا 13؟ العوانس هما اللي مازال ما تزوجوش اراديا طبعا. 11. مراد. 12. سيكندوس. 13. 12 مليون. جعفر. جعفر، 10. انا نقول كيما ابراهيم، 11. شوفوا لنا شحال من فضلكم. عم يغشوا هادو بصح. تفاهمت معاهم مصطفى. 11. والله غير شوف، كاين واحد عطيت له جواب بصح هذا القاوه، والله غير القاوه باش نكونوا. ها يا اخي، المشاهدة كتاك تشهد، هاي لك، ها والاعلام كيفاش في الغش. الجزائر. الغش في البلاطو. نحافظ على كلمة عوانس. donc طبعا. عطالهم تفضلي، جواب. اعطينا الكلمة اللي لازم نديروها. نساء مازال ما قرروش باش مازال ما لقاوش شريك حياتهم المناسب، ولا مازال هما ما قرروش شريك باش حياتهم هذا يتزوجوا. على بالك وشنو جعفر؟ شريك، un partenaire commercial، شريك حياتهم هذه هي. حنا نقولوا مصطفى، نقولوا مازال ما جاش المكتوب باش يقبلوا هكا. هذه بالدارجه. مسالة مكتوب. على بالكم باللي لحقنا في la planète un chiffre تاع سكان المعموره، شحال لحقنا سي جعفر؟ 8 مليار. 8 مليار. c'est un chiffre très important et symbolique، 8 مليار يعني. وانا مازال ما تزوجت. Bon، الرقم مفتوح لجميع، الرقم الهاتفي تاعها 055 13 13 13، اللي حاب يعيط يعيط الاستاذة عوينه وراح لا، لا، يمدها. يعيط سي لمصطفى. بوطاجين، انت تعقد. نديروا الله لهم يبارك. casting قبل. طاب.